قلت له رحم، قال لي انا، قلت له انا قريت تخصص علوم التسيير والاقتصاد، نقدر نعاونك؟ قال لي ايه، كاش نهار نجيب لك حسابات وحسبيهم لي ونشوفك. نتقعد قلت له رحم خدمني عندك، خليني نتعلم، ولا غير حابة نطبق واش تعلمت. قال لي عيب عليك، كيف نخدمك عندي هذا، انتي نخدمك معايا. نضت قعدت هكا على ركابي، قلت له تعيش ولا غير حابة نخدم. قال لي رحمه ما نقدرش نخرجك تخدمي، ما عندناش نسا يخدموا. قلت له ما يهمش نخدم هنا برك، المهم مانيش حابة نبقى هكذا، حابة نتعلم. قال لي تحوسي نجيب لك الخدمة هنا؟ قلت له ايه. قال لي ولا غير يسمى نهرب من الخدمة ونجي نرتاح عندك، نلقى حتى انتيا لاتيا مع الخدمة في وجهنا. ما راح تهمليني كي تعيي ترقدي تخليني. قلت له والله غير من هملك، juste الوقت اللي نكون انا فارغة شغل فيه نضيع بهم وقتي ونتعلم. قال لي لا لا رحمه ما نقبلش، انتيا غير ريحي لي روحك ورقدي به، كي نروح انايا نروح للدار نلقاك تستناي فيا. قلت له علاه دير هكذا، علاه واش فيها كي نخدم ياك هنا برك في الدار. قال لي انتيا جهدك ضيعيه فيا انا برك، انا الاول وانا الاخر وانا كل شي عندك، فاهمه؟ قلت له والله ما نتعب، بصح حابة نتعلم، انت يجيب لي حتى حسابات تقدم نتعلم فيهم. قال لي ما فهمتش منين خرجتي بهذه. قلت له حابة نتعلم، حابة تكون عندي خبره. بقى يشوف معايا بستو هكا، قلت له تعيش حبوبي. قال لي دوكا نجيب لك القدم تعلمي فيهم، بصح كنا نلقاك عييتي فيهم وهملتيني نحيهم لك. قلت له ايه والله ما نعيا، غير نتعلم برك، هذا ما كان. قال لي خلاص ملا دوكا العشية نجيب لك. قلت له ان شاء الله. جلسني من خدي وانا خرج. ايه مزية au moins نتعلم، انا قريتي jamais خدمت بيها، خلي جيت وحدها نتعلم، هذه دنيا ما تدري وش يصرى فيها، وما دامني بلا عقد نتوقع كلش. رجعت رقدت انايا. المهم كنا هكا رقدت انايا، ومن بعد نضت درت العشاء، جا هو قال لي راني ميت بالعيا، خلاص صح نموت. قلت له حط لك تتعشى. قال لي لا لا حاب نرقد برك. حكم راسو هكا ورجع رقد على ظهره. طلعت انايا عنده، قلت له عمري وش بيك؟ قال لي وجعني راسي من الحس. قلت له خلاص ارقد برك دوكا نحي لك انا. هبطت بست على ركايبي، حليت له السيول هذوك. قال لي رحمه خلي برك دوكا نحي وحدي. قلت له لا لا normal، انت ارقد برك ماكش قادر. ناض قعد هكا، حط يدو على شعري، حكم لي وجهي بيدو هكا، طلعوا عنده. شفت معاه قلت له وشنو؟ قال لي غير نوضي ولا غير نوضي برك. قلت له ولا غير normal ما فيها والو، انت راجلي ماشي عيب. قال لي غير نوضي. قلت له وش بيك؟ والله غير normal. قال لي يا نوضي، عقلي المريض يشوف فيها حاجة اخرى، نوضي. سكت انا، بقى يشوف معايا، احط صبعه على وجهي هكا جهة فمي. قال لي على بالي انتي ديري فيها على حسن نية، بصح انا راني نشوف فيها حاجة واحدة اخرى. قلت له وشنو هي؟ قال لي ما تفهميهاش انتي، غير ركعتي قدامي ناض شواطيني غير نوضي برك. قلت له علاه واش درت لك انا؟ كي شفتك ماكش قادر راني عاونتك، ما فيها والو. ناض يعيط عليا، يا وانتي علاه ما تفهميش، راني نطبق فيك مرضي كامل، ازربي نوضي. نضت انا وقفت، حكم راسو هكا، قلت له نجيب لك كاشي تاع راس. قال لي ايه. رحت جبت له شرب هكا، ومن بعد قال لي ما تزعفيش كي عيطت عليك، راه لصالحك ولا غير صالحك. سكت انا، ديت الكاس وخرجت للكوزينه، بقيت نخمم واش هذا اللي في صالحي وعلاه واه يهضر هكا هو شوية. رحت انا طليت عليه، لقيته راح رقد على ظهره وذراعه على عينيه. coucou البنات، سامحونا برك الصوت راه برا شوية، دايرين الغايطه ودايرين حاله، وانايا لازم نسجل، ما قدرتش كيفاش نهرب منهم، غالقه كلش، بصح زرنا برا ما قدرتش والو. خرجت للكوزينه بقيت نخمم واش هذا اللي فيه اصلاحي، الا واه يهدر هو شوية. رحت طلبت يعني طليت عليه، لقيته رجع رقد على ظهره وذراعه على عينيه، باين فيه عيان، حتى الصباط ما نحاش. وليت رحت انا عنده، نحيت له الصباط وتقاشير، ما حسش بيا كاع. نضت انا شفته معاه جاني راقد، رحت بستو هكا على خدو، ورحت جبت له بسينه ودرت فيها الملح، وجيت قعدت على ركايبي، حطيت رجليه فيها كيف كيف، ما حسش كاع. طلعت طبقت له السروال هذاك على الطرف، ربعت يدي انا وبقيت نصلو في رجليه، جا مش كان من رجليه غير اليوم المشي هذه في هذاك اللوزين ولا حس اللي فيه. يعني الحس بزاف. الواحد بقيت انا نوصل له حتى حسيتو ناض، قعدت طلعت انايا راسي عنده، قال لي اقسم بالله غير هذا الشيء راح يوصلك للهلاك. قلت له بصح واش درت لك انا؟ كي قلت لي رجليا وعيت درت لك الملح في الماء برك بيتنا حالك. بقى يشوف معايا، عطاني يدو هكا، حكمتها ونضت قعدني قدامه، باسني على شعري، قال لي ما تزيديش تقعدي قدام رجليا هكا وتركعي لي هكا بهذه الطريقة. قلت له بصح انا ما ركعتلكش، راك غلط. قال لي على بالي انتيا درتيها على حسن نيه، بصح انا فيا شواطن الشي هذا نشوفوه حاجة واحدة اخرى وعقلي يبدا يتخيل ونهلكك. قلت له والله غير ما فهمتك. قال لي والو خلينا منها هذه. سكت بقى يشوف معايا. قلت له واش بيك؟ قال لي ظهرتي زوجة حنينة بزاف. قلت له لازم تهمني راحتك، لازم نكون معاك مرا، شكون عندي بغيرك انت؟ déjà راهي بدالة كنت انا لازم تهزني انت. قال لي سما انتيا تعامليني بالمثل. ضحكت قلت له لا لا والله غير مستعدة نتهلا فيك طول عمري. بسني على شعري، قال لي تعيشي لي ان شاء الله. عديت له الفريش هكا وتك غطيته، رقد حتى ل11. بعدها رحت نوضت، قلت له نوض تتعشى، ناض هكا حطيت له تعشى وهكا. من بعد رجعنا للفريش وقعدنا نحكو. قال لي يا رحمة كون جيت انا ما نحبكش راح تبقاي تحبيني. صدمني، ما توقعتش كاع يقولها لي هذه، jamais خممت في هذا الشيء، كيفاه غبت عليا هذه الفكرة. déjà هو ملي تزوجنا jamais قال لي نحبك. بقيت ساكته. قال لي اهدري راح تبقاي تحبيني كيما هكذا. قلت له وانت واش رايك تحب واحد ما يحبكش راح تبقى تحبه؟ قال لي اخطيك مني، راني نهدر عليك انتيا، مادام راك تحبيني ومتاكده بلي تحبيني لو كان نخرج ما نحبكش واش؟ قلت له عادي. قال لي وشنو هذه عادي؟ قلت له نبقى نحبك بصح. قال لي وشنو هذه بصح؟ قلت له بصح ما راحش نجيب حياتي نحبك، راح يجي نهار ونبطل الحب تاعك، كي ما يكونش الحب متبادل مستحيل يكمل بيناتنا، راح يجي نهار ويموت. بقى ساكت يتفرج فيا. وليت نضت انا نحيت الغطاء ونضت. قال لي وين؟ خرجت انا خليته، رحت له ال douche direct. حسيت بالاهانه، دموعي هذوك ينزلوا حدهم وحدهم. نبكي. الراجل جابها لي بطريقة غير مباشرة باللي ما يحبنيش وانا قاتله روحي على جالو، بصح جرحني بهدرته هذه، دموعي ما حبوش يحبسوا، انا نمسح وهما يهبطوا. ما عرف علاه جرحني هكا، ما عرف اهاني، ما عرف، ما حبيتش فكرة انه ما يحبنيش. بقيت ربع ساعة وانا في الدوش، غسلت وجهي ونشفته هكا وخرجت. دخلت لل chambre لقيته مازال نايض، بقى يشوف معايا. رحت للسرير قعدت، جبدت مخدتي عليه وعدلت روحي، جبدت الغطاء عليا وتغطيت. لقيته ناض تك على ذراعه. قال لي رحمه كاش ما بيك ولا؟ قلت له والو. قال لي على واش جبدتي روحك هكذا عليا؟ قلت له حابة نرقد وغطيت راسي انايا. قال لي ايه رقدي. بقيت على نفس الحالة هذيك راح نبكي. وليت رميت الغطاء هذاك ونضت. قال لي وين؟ قلت له راح نرقد في الصالون. قال لي علاه بصح؟ قلت له عييت نرقد هنا. وزربت خرجت رحت للصالون، شفت الباب تاع البالكون مشقوق شوية، وليت طفيت الضوء باه ما نبانش، وخرجت قعدت في الارض، ربعت رجلي تكيت على الحيط وقعدت نشوف مع السماء صافية ومليانة نجوم. كنا جبت تليفون كنا صورته، malgré بهذا الحال ما حسيتش كاع بالبرد، malgré برد الحال وما حسيتش كاع بالبرد هذاك. راه بدا ظل الحب وعذابه. سمعته عيط رحمه، سكت انا خليته، لقيته شعل الضوء تاع الصالون وبقى يعيط رحمه. لقيته خرج هكا من الباب، هبط راسو لقاني قاعدة. قال لي واش ديري انتيا هنايا؟ واش مخرجك هنا؟ سكت. جيت نوض، قال لي اقعدي وين نايضه حتى نطفي الضوء. راح طفى الضوء ونضت انا، دخلت عاود شعله هو. قال لي واش مخرجك انتيا ثم؟ قلت له خرجت برك. قال لي نزيد نلقاك هنا عاودتي هذه الخدمة نكسر لك وجهك، البالكو ممنوع تفوتيه. بقيت ساكته. قال لي هيا امشي ترقدي لهيه. خرجت نمشي وهو ورايا، رحت للسرير عدلت روحي ورقدت وجبت الغطاء. هذا وين حسيت البرد هذاك عظامي جمدو، لفلفت روحي هكا ورقدت. جا ورايا قال لي رحمه. قلت له قال لي واش بيك؟ قلت له والو برد برك. نحى الغطاء قال لي هيا ترقدي عندي. درت له براسي لا لا وجبت الغطاء ليا. لحي دورني عنده. قال لي واش بيك هذا؟ قلت له والو. وهكذا برتي. قلت له لا لا، باسني على شعري هكذا، قال لي ارقدي مالا. غمضت عيني ورقد direct. جبت الليل كله وانا نتوجع، بايته نايضه، هو بيت نايض معايا، غير نرقد شوية يرقد، يسمعني نتوجع يفطن عندي، يقول لي نوضي نديك للطبيب. نقول له لا لا، حابة نرقد، حكمتني البرودة هذيك في عظامي. قلت له بردانه، ال chambre باردة بزاف. قال لي وين باردة؟ راح تطرطق بالسخانه. سكتنا، زاد للشوفاج هكا وجا قال لي هاني زدت للشوفاج شوية. قلت له مازال باردة. قال لي اوه، ناض هكا زاد لي زاوره، مازلت برك بردانه. مسكين غميت وانا بالسخانه، يقعد ويقول لي مازلتي بردانه؟ نقول له مازال. قال لي واش نزيد ندير لك باه يروح لك البرد هذا؟ المهم عذبته. صباح سمعت التليفون يصوني، لح يدو هز، بقى يهدر هكا وحده. ايوا ثاني دوكا يصبح بالعياط تاعو، répond oui بابا. سمعتو قال له وينك انت؟ جيت هنا في الوزينات وما لقيتكش، راهي 11 وانت مازال ما جيت. قال له دوكا نجي. قال له واش عندك حتى راك مهمل الخدمة هكا؟ قال له وين هملتها؟ اليوم برك ما فطنتش بكري، دوكا نص ساعة ونجي. قال له سقسيت، قالوا لي شهر ما جيت هنا، وين كنت؟ قالوا نكون وين نكون، المهم الخدمة راهي تمشي. قالوا وشكون راهي مشي في الخدمة وانت ما كاش هنا؟ قالوا راني خليت علي. قالوا وعلاه انت وين رحت حتى يمشي لك عليه الخدمة؟ كيفاه تخلي الملاير هذه في يد الناس تلعب بهم؟ انت وين راحت؟ قال له بابا اذا راح تبدا راح نكوبي خير. قال له ارواح راني نستنى فيك في البيرو. قال له déjà انت مريض، واش جابك ثم؟ قال له جيت نشوف الشي اللي لقيته هامل، حسيته بدا يتقلق منه. قال له بابا خلاص لو كان نجي. جاني هو وباباه ماشي متفاهمين، déjà يبان واعر، وانا نقول رحيم لما نخرج منيرفي. coupa عليه هكا، حط التليفون وبقى يمسح على شعري. نسني قال لي بقى يعيط عليا، درت روحي نفطنت، حليت عليه عيني انا. قال لي هيا نوضي خليني نروح بسببك انت يا بابا، صبح يعيط عليا. قلت له علاه؟ قال لي راح للوزينات وما لقانيش، قاعد يقول لي هملت الخدمة. ضحكت قلت له وعلاه انت هملتها صح؟ قال لي بابا هكذا مداير، العجب ما يعجبوش، قال لي يسيبني نخدم ليل ونهار وهكاك ويقول لي راك مقصر. ضحكت انا قلت له يا عمري ديت تبهديله على جالي. بقى يشوف معايا قال لي على جال هذه الضحكة ددي حتى رصاصة في صدري. بست على صدره هكا ونضت انا هبطت. قلت له ياك ما وجعكش ظهرك؟ قال لي علاه؟ قلت له وقيله ثقيلة عليك بزاف. قال لي malgré هازه بالصحة خفيفة. سكت هكا وقرصني، رحت درت الفطور. قال لي مكان لا نروح عند بابا راه يستنى فيا، هذا اذا ما داوستش معاه. قلت له علاه تداوسو؟ قال لي jamais تفاهمت معاه ما يصلحش كاع. قلت له بصح انت تشبه له. قال لي علاه؟ قلت له منرفي. قال لي ايه عندنا في زوج les nerfs. قلت له الله يعينها يماك برك مالا. قال لي حتى يما ولات كيفو. سكت هكا. قال لي بصح انتيا ما توليش كيفها، انتيا راح تبقاي غير عاقلة وحنينه وتاخذي لي الراي. درت له براسي اه، عطاني هكا وهكا وخرج. رجعت رقدت، لقيته دخل راح للخزانه. قال لي مازلتي بردانه؟ قلت له لا لا. سكت، جبت قشو لبس وهز حوايجو وراح. عييت نرقد انا وليت نضت انا كلش فيا مكسر، عافرت غسلت الماعين ودرت كليت، بقات سخانه عكابي، لازم نروح ندير برا في السبيطار ونجي ومنها ندور شوية. حبست هكا في الدار وليت انا هزيت التليفون عيطت له، répond عليا. قال لي oui نسمع في الحس تاع السيميات والغاشي. قلت له راح معليش نخرج نروح للسبيطار. قال لي واش ديري؟ قلت له راح ندير برا، حكمتني الحمى. قال لي بزاف. قلت له ايه. قال لي وتعرفي الطريقة. بقى يهضر مع هكا بصفة راجل، ما عرف شكون اللي واقفة معاه. قلت له ايه نعرفه، ياك نحكم الطريق قد قد حتى نوصل عنده. قال لي خلاص مالا روح وتهلا في روحك. قلت له OK. قال لي اسمع. قلت له oui. قال لي دراهم راهم قطعتونا. قلت له عندي. قال لي منين جاوك؟ قلت له اعطاهم لي عمك. قال لي وقتاش؟ قلت له كي جابوني. قال لي وعلاه تحكمي فيهم؟ قلت له هو اللي حاولني حكمتهم. قال لي كي نجي نتفاهموا عليها هذه. coupa عليا وش بيه هذا. رحت لبست انا سروال وتريكو وفوق. manteau طويلة حتى الرجلين تتحزم بالخيوط. درت خماري، درت sac ي à côté، هزيت تليفوني، حليت الباب، تلاقيت بجاري البوليسي حتى هو خرج. غلقت الباب انا وجيت وصلت l'ascenseur، درت هكا عنده، قال لي اركبي برك وما نركبش انا معاك. سكت هكا، حليت دخلت وهبطت. انا تلاقيت ب l'agent، لحت عليه السلام، رجع لي هكا، قلت له عمو نحوس نروح للسبيطار وريلي، قال لي ارواحي. خرجت انا وياه، لقيت هذاك البوليسي واقف، قال لي العساس روحي امشي قد قد ما تدوري لا هكا لا هكا تلقايه، انا من بكري نعرفه ومالفة نفوت عليه، بصح حبيت نتاكد. خرجت نمشي هكا بعقلي، شميسة دافية، كنا في الربيع، نمشي ونتفرج هكا ونشوف مع البلايص هكا ونحفظ في الطريق. صونا التليفون، لقيته هو، هزيت عليه، قلت له oui، قال لي وينك انتي؟ مازال يهدر معايا بصفة راجل وقيلا مع باباه. قلت له راني برا. قال لي وصلتي ولا مازال؟ قلت له ما بقى عليش. قال لي تدخلي ديري وتخرجي، ما تروحي لا هكا لا هكا. قلت له ايه. قال لي هيا صح، كي تخلصي عيطي لي. قلت له OK. coupa، حسيت بواحد ورايا، درت لقيت البوليسي هذاك يمشي ورايا. عاود درت وزربت في المشية هكا، دخلت لقيته حتى هو دخل ورايا. وش بيه هذي تبع فيا هكا ولا كيفاش؟ تخنزرت انا فيه. قال لي وش بيه؟ قلت له راك تبع فيا. قال لي علاه تبع فيك؟ جيت ندير برا ورا ولا لي l'ibra في يدو. تخنزرت انا فيه ودرت وخليته. دخلت عند الطبيبة هذيك، دارت l'ibra وجيت خرجت هكا، لقيته قاعد، هبطت راسي ومشيت. حسيت به ورايا، زربت في المشية، شفت pharmacie، تفكرت la pilule، والله غير جيت في وقتها. رحت قطعت الطريق، دخلت لقيت المرأة هذيك، شريت وخرجت. ما عرف علاه خفت كي شريته، طريق complet وانا نخمم ناكل ولا ما ناكلش، نخاف ناكل ونندم، نخاف ما ناكلش ونندم، نخاف نهز بالكرش ونندم، ونخاف ما نهزش وندم. مرة نقول نخلي، مرة نهز خير بها نحكمو عندي ويعقد عليا، ومرة نقول كنا نهز نخاف ما يعجبوش الحال ويخليني ويروح. اف راح نهبل من التخمام هذا. حسيت بهذاك ورايا، درت لقيته يمشي ورايا، شعلت فيه، قلت له انت راك تبع فيا ولا كيفاش؟ قال لي يا بنت الناس واش نتبع فيك انايا؟ واش بيك علاه حتى نتبعك؟ قلت له علاه كنت ملهيه وجيت منا. قال لي انتي واش دخلك؟ الطريق اللي تعجبني نمشي ليها. قلت له ما تمشيش ورايا، فهمت؟ بعد عليا، ابقى يشوف معايا. قال لي الله يهديك. صونا تليفوني، لقيته هو، répond يت عليه. قال لي وينك انتيا؟ قلت له راني راجعه للدار. قال لي ياك قلت لك عيطي لي، علاه ما عيطتيليش؟ قلت له نسيت. قال لي والله. سكت هكا. قال لي ما كان حتى مشكله؟ قلت له لا لا. قال لي هيا ازربي شويه، لا جبتي الوقت هذا كاع. قلت له رحت نمشي. قال لي ومن بعد تحكمي نص ساعة مشيه، هيا تحركي شوية. قلت له هاني نمشي. قال لي وحمد يروجك في الطريق؟ قلت له حتى واحد. قال لي ما تهضري حتى مع واحد، فاهمه؟ تبطي راسك وتمشي. سكت. قال لي سمعتي؟ قلت له ايه. قال لي هيا زربي شوية. قلت له هاني رايحة. قال لي وكي توصلي عيطي لي. قلت له OK. coupa، رحت نمشي انا، درت ورايا لقيته مازال يمشي ورايا، قلقني ما فهمتش علاه يدير هكذا. زدت قطعت الطريق كملت نمشي حتى وصلت للباب، شاف معايا، تخنزرت فيه انا. قال لي الله يهديك. قلت له ما تزيدش تمشي ورايا. لقيت l'agent بقى يشوف معانا، وصلنا هكا للباب. قال لي بعقلك برك راح تطرطقي. قلت له ما تزيدش تهدر معايا sinon نقول انا راجلي. تخنزر فيا ودخل، ودخلت انا وراه. طلعت direct في الدروج، لقيتو déjà سابقني، بقى يستنى فيا. رحت نمشي انا، جا ورايا. قال لي الطفلة ما تقباحيش بزاف. رحت حليت الباب وخبطته، هذا ما نقصني والله العظيم. بعد العشاء كنت انا في الصالون قاعدة نتفرج حتى سمعت الباب تحل. خرجت انا عنده، دار عندي وخبط الباب. وش بيه ثاني؟ قال لي هذا وش يحوس عندك؟ قلت له شكون هذا؟ قال لي هذا البوليسي اللي هنا. قلت له وين بوليسي؟ قال لي بركي ما تكوفي في روحك، هذا جارنا اللي بابه مقابل بابنا. قلت له هذا وش بيه؟ قال لي وش يحوس عندك؟ قلت له يحوس عليا انا؟ علاه حتى يحوس عليا انا؟ وين نعرفه؟ بقى يشوف معايا بشك، قال لي راه قال لي العساس باللي كي خرجتي بقى يتبع فيك. قلت له علاه يتبعني انا؟ قال لي كيف العساس يكذب؟ قلت له واش بيك علاه حتى يتبعني وين نعرفه؟ قال لي ما شفتيهش كيفاه كان يمشي وراك؟ قلت له ما شفتوش، صح لقيته هو ثاني في السبيطار هاز برا بصح ما تبعنيش انا. قال لي معليش نديروها جاي يدير برا. كي جيتو مروحين وداخلين على الباب واش قال لك؟ قلت له وقتاش هذا؟ تلاح فيا خنقني مع الحيط، قال لي ما تكذبيش عليا شفتكم في الكاميرا، ما عرف واش قال لك وانتي جاوبتيه. قلت له رحيم واش راح نهضر انا معاه، عيط عليا ما تكذبيش عليا في ثانية حمار وعروقو راح يطرطقوا. قال لي تهدري واش قال لك؟ والله ما تهدريش. قلت له والله ما قال لي حاجة. قال لي ما تحلفيش راني نكسر لك وجهك، هدري واش قال لك؟ قلت له واش راح يقول لي؟ قال لي هيا. قلت له والله ما قال لي حاجة، juste كي جينا هكا داخلين على الباب قال لي سمحي لي نفوت. قلت له السماح، فات هو قبلي باه فت انا، هذا ما كان. بقى يشوف معايا حتى عينيه حمارو. قال لي شوفي هنا، شوفي في عيني مليح مليح، شوفيني انا مليح وشوفي هذا اللي قدامك شكون. وليت نبكي انا. قال لي حذاري روحك معايا، مع من راكي تمشي، بالك يغرك الشيطان وتلعبي بذيلك. بقيت نشوف معاه خلعني بلا ما نفهم علاه واه يهضر هذا. قال لي انا بعيد عليك وقريب ليك، بالك تحسبيني انا كي ما نكونش هنا يعني ما على بالي بوالو، انا مانيش هنا بصح عينيا راهم هنا، على بالي كلش واش راح يصرى واش راه كاين في هذه الدار كامل. بقيت غير نشوف انا. قال لي فهمتي يا حذاري انتي مازال ما تعرفينيش وما كيش عارفه مع من طحتي، انا رجال وحشيتها لهم، اذا دايرة في بالك تلعبي معايا. بقيت غير نشوف ما فهمت ولا واه راه يهضر واش نلعب معاه هذا. قال لي وهذا اللي مقابلنا وكون يكون في بلاصة من يكون ونلقاك انتي معاه في نفس البلاصة ما تلومي غير روحك، وما نحبكش تكوني معاه في نفس البلاصة، اذا جا هو انتي تروحي، اذا خرجتي ولقيتيه يدور تدخلي حتى يروح، فاهمه؟ اذا لقيتكم في نفس البلاصة الساعة هذيك بنت لي ما تلومي روحك غير انتي هو، ما نخليكمش واش نقدر ندير وما تخيليش كيفاش ندير فيكم. بقيت غير ساكته انا. قال لي مفهومه ما نعاودش هضرتي. قلت له ايه. طلقني انا وحل الباب رجعو هكا وراح. سمعته يطبطب عليه يخاه عليه، سمعته حل عليه الباب. قال له انعم. قال له هضره واحدة وما تزيدش تهضر مع مرتي، فاهمه؟ كي تكون هي في بلاصة في الارض ماذا بيك انت تكون في السماء، ما نحبكش تكون في البلاصة اللي فيها مرتي. لقيته دخل لقاني في الباب هكا، قال لي امشي منا، خبط الباب. رحت انا للشومبره، دخل ورايا قال لي الباب ممنوع توصليه. سكت هكا، ناض يعيط عليا راني نهدر. قلت له ايه. راح خرج الصالون، حسيت كلش فيا يرجف، خوفني يخا شكون هذا. للحظة شكيت فيه ماشي رحيم. شفت الصاك تفركت انا، الدواء هذاك انا حليته، سمعته كي جاي يمشي راح يدخل هكا، الموت هذيك دخلت لي. هذا اذا حكموا عليا وهو في الحالة هذه يقتلني. زربت خبيته في صدري. جا عندي قال لي هاتي دراهم عطاهم لك عمي. قلت له لا. قال لي هاتيهم هنا. لقى الصاك هذاك هزوه مزية. زربت خبيت الدواء، جبد الدراهم قطعهم في وجهي. قال لي تزيدي تحكمي دورو على واحد نكسر لك يديك. سكت راح خرج. الحمد لله يا ربي راني سلكت. سمعت حال الباب وخرج. خرجت انا طليت لقيته خرج. جبت الدواء هذاك دوكا هذا وين نخبيه؟ حليت الخزانة بقيت نشوف وين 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 نخبيه. اواه انا ما تصلحش، قادر يلقى الصالو كيف كيف، الكوزينة خير هو ما يدخلش ثما بزاف. رحت الكوزينة بقيت نشوف وين نخليه. حليت الفريجيدير ما تصلحش. شفت مع الخزانة الفوق لقيت الطنجره مع طباصه هكذا تاعها ما نديرش فيهم كاع. قلت نخبيها هنايا. نحيت البلايك هذوك خبيتهم في الطنجره، والبايط هذوك قطعتهم مليح المح ورميتهم في la poubelle. وجيت روحت هكا للشومبره.